مستمعينا وين ما كنتم، مرحبا بكم اليوم الأربعاء. مرحبا بكم في حصة الانترفيو، مرحبا بكم على 3W جو بو راديو. كل يوم نستضيفوا شخصية في مجال معين باش نحكوا حول المجال اللي يعمل فيه. لكن قبل هذا الشيء أدعوكم للاستماع إلى أذان صلاة الظهر حسب توقيت العاصمة وضواحيها. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. مرحبا مستمعينا مرة أخرى. الساعة راهي 1:02 كنتم في استماع أذان صلاة الظهر على 3W جو بو راديو. الانترفيو كما كل يوم نستقبلكم على 3W جو بو راديو. تقدروا تلقاو حتى الفيديو في لاشين تاعنا تاع يوتيوب. اليوم حبينا نديرو موضوع اللي بالك ما نديروش بزاف انا، لكن مهتم به بطريقه او باخرى. نحكوا على تصميم الازياء. اليوم شفنا بانه فيه موجه تاع مصممين جدد عبر شبكات التواصل الاجتماعي اللي يجيبوا حاجه قديمه ويعطيوا لها ستيل جديد. دونك كاين الكثير من المصممين اليوم اللي يحبوا يدخلوا غمار هذه التجربه الفريده من نوعها والتجربه المشوقه، لانه فعلا لما نجيبوا حاجه قديمه ونعاودوا نعطوا لها نفس جديد وروح جديده دائما يبقى الامر مشوق. وعلى هذا الشيء اسعد باستقبال احد المصممات الجديدات في هذا المجال، يعني منذ سنه 2017. معايا الفنانه والممثله ايمان بربر. مساء الخير يونس، مساء الخير لي زوديتور دو جو راديو. مرحبا بيا عندكم. مرحبا بك عندنا. يعطيك الصحه اللي خصصتي الوقت ديجا وجيتينا الجو راديو باش نحكوا على المشروع تاعك والستارت اب تاعك اللي بديتيها منذ سنه 2017 اللي اسمها اي بي كرياسيون. فوالا دونك نعطي شويه لو سي في تاعك ايمان لو سمحتي. دونك ايمان بربر، ما نقولوش العمر. دونك ستيليست كوميديان انيماتريس، وكنت ايضا مديره تاع كاستينغ في اون بوات دو برودكسيون. كنت دوفين تاع ميس الجيري سنه 2014. فوالا كانت ربما البدايات تاع المسابقه هذه. اكزاكتومون. عاودت ولات سنه 2013. 2013 وانا كنت في الطبعه تاع 2014. دونك الطبعه الثانيه تاع ميس الجيري من وي منذ حبست صافي شحال؟ في ال 99 جو بونس. 99 وي. دونك دوفين ميس الجيري 2014 ودخلتي عالم التصميم بعد ما تاثرتي بالعمه تاعك. مانيش غلط، العمه تاعك مش الخاله تاعك. فوالا مع العمه تاعك وبديتي سنه 2017 et tu t'es relancé en 2020 en plein Covid malheureusement. مدنا لي زيدي الكونفينمون الكوفيد. فوالا عاودتي لونسيتي سنه 2018 ودرتي جبب ودرتي جلابات بطريقه عصريه. دونك ايمان ديجا لا بروميير كيسيون، علاش من المجال تاع كنت دوفين ميس الجيري وعلاش من المجال هذا الى التصميم؟ عاده ما نشوفوا اللي شاركوا في المسابقات تاع ميس الجيري سواء ممثلات سواء منشطات في التلفزيون، لكن ايمان بربر راحت الى مجال اخر. وعلاش؟ ديجا حبيت نكون اوتونوم et je suis toujours apte à essayer حوايج جدد. والتصميم كنت ملي كنت صغيره
مع عمتي دونك سي ال كي مانسبيري كنت نشوفها دائما تخيط كي تكون عندها كوموند نقول لها خليني نقطع خليني نسيي خليني اي كي دخلت في مجال تاع لا مود والفن توت ليي دونك قلت وي بوركوا با ندير لا مارك ديالي اي ا شاك فوا جو مو دي تيان وعلاش جبه ما لازم تكون هكا ان كوستيم دونك ليدي جات من هذا المجال انت مادام كنتي في مجال عرض الازياء ماشي عرض الازياء نعم هكا يقولوا بديت وي جي توشي على تو انا جو بيرسون بوليفالونت دونك دائما نحب نصوتي من لمنا ما يكونش عرض الازياء هو اللي خلاك انك تخمي في التصميم با فورسيمون ملي كنت صغيره با فورسيمون اوسي كي تدخل في عالم الازياء وكي تكون تاني برونشي في لا مود اي بارفوا ما نلقاوش واش نحبوا ميم في لي ماغازان دونك اون سو دي وي بوركوا با ندير انا هذا الموديل بصح يبان اليوم في الجزائر على بالنا باللي حتى وين كاين ثراء كبير وانغشاش كبيره في الموروث تاعنا من ناحيه اللباس ولا من كل النواحي الاخرى اليوم الجزائر موش معروف عليها بانها راهي قبله تاع لا مود ولا سي اون ديستيناسيون دو مود دونك كومون كيفاش ما تحسش بانه من الصعوبه اليوم باش انه واحد يدير ستارت اب في المجال تصميم الازياء franchement quand on veut on peut malgré les difficultés après on va dire on n'a pas cette culture et tout c'est pas vrai parce que من البكري عندنا الخياطه sauf que maintenant au contraire c'est devenu plus facile parce que les réseaux sociaux et tout ce qui s'ensuit et aussi les écoles l'électro donc ah oui oui كاين مدارس اليوم اللي كاين ما وي on va dire كانوا بكري تاع التكوين المهني et maintenant il y a des couturières qui font des ateliers et on peut apprendre aussi maintenant il y a des vidéos sur YouTube donc une personne تكون راسها خفيف ولا تقدر تتعلم طبعا après c'est une question de goût كيما انا ما نخيطش mais je dessine très mal d'accord donc لازم تعلمي ثاني الرسم ثاني faire des croquis c'est très bien et aussi on a des croquis on a tout sur internet donc ايمن بربر قبل ما دير تصميم تاع اي لباس معين تشوف وحده اللي ترسم لها الكروكي لا ما نشوفش وحده ترسم انا نخربش يفهموني et aussi نروح نجبد des croquis ce que je fais c'est je conseille les personnes qui ne savent pas c'est bien je conseille les personnes qui veulent se lancer dans ce domaine يديروا une formation c'est très bien de faire des formations mais pour un début هكا بينها وبين راحه تقدر عندنا les croquis tout est exactement كاين دي لوجيسيال باغ اكزومبل تاع دي كروكي في انترنت زعما كاين واحد لابليكاسيون بانترست فيها كاع لي تو سكون فو ماشي غير في مجال تاع الخياطه كلش دونك نروح باغ اكزومبل جو فو ان كول اونغلي دونك نروح يخرجوا لي كاع لي موديل دونك واش ندير نجبد ان كول اونغلي دي مانش كلوشيت هكا واش نحب سي با واش معناتها كلوشيت فوالا جو دون اكزاكتومون طوال وي ان كول انجلي فرونسي انا كول رولي برك ماشي كول انجلي داك كول رولي وخلاص مي ابخي لو ريست مي بون نتوما بيان سور كي تدوروا في لي ريزو سوسيو في برينتست سي وي كاين دوكا الاشياء جميله اللي رانا نشوفوا فيها وطبعا لما واحد يكون مصمم يحب باش انه يعاود يدير لا ميم شوز اون توش الجيريان دونك انت البدايه تبدا بالكروكي تصوري هذاك الشيء وتحاولي انك نسيي نطلع الموديل اللي راني حبيته ابخي نروح لاتوليي ونتفاهم مع الخياطه ديالي ونقول لهم فوالا حبيت هكا نساي وهل تقام بزاف باش ديري اون تونو اليوم في الجزائر واسكو المواد الاوليه متوفره باش انك تلقاي ديري تصميم كامل متكامل تاع تري بيان Ok. في القماش, oui. Moi, je dis qu'on a pratiquement tout. Mais par contre, les fournitures, non. Les fournitures qui veut dire donc des pour décorer. Exactement. Pour décorer, ça, c'est le marché est vraiment ناقص بزاف. Exactement. Mais par contre, القماش et tout, non. Est-ce que كي تخص تحبي حاجه يعني سبيسيفيكمون قال قفله ولا ما تلقاهاش في الجزائر هل تقصدوا على برا ولا تجيبوا من برا من الخارج؟ Oui, انا comme j'ai commencé مع الكوفيد et tout, c'est très compliqué en ce moment.
Mais sinon, oui, c'est faisable aussi. Même les gens qui تسافر تقدر Mhm. aussi. Ou là, دوكا كاين DHL, كاين La Poste et tout. On peut tout recevoir. Donc, quand on fait une commande sur Mhm. Internet, Mhm. تخلص. Ah oui, وتجيب ah oui, ah oui. exactement. وتجيك حتى تجيك حتى للدار. للدار. ولا لاتولي مي من مم. بعد ايمان حاب نعرف هل كاين طلب من عند فتيات حول منتوجات مثل هذه ولا تصاميم مثل هذه؟ Franchement, oui. دوكا راهم يشجعوا شوية منتوج بلادي. Donc, Mhm. il faut juste choisir des modèles اللي يكونوا على الجو تاع tout le monde. Mhm. Donc, enfin, standard. Et on essaye aussi d'imposer. Mhm. Donc, un style ديالي, je me dis, je prends un risque. Et alhamdoulilah. Donc, qui يكون يعجب, on n'a pas de problème. كاين Donc, اون كونترانت بوتيتر خاطرش اليوم السوق راهي معمره بكل واش راهو جاي من تركيا واش راهو جاي من الصين. moi, je leur dis, il y a de la place pour tout le monde. Mm. Il y a les places pour tout le monde. Il faut pas abandonner. Il faut essayer. Mhm. أنا بديت Il faut essayer d'acheter ou là il faut essayer de faire. non, c'est bien, منتوج بلادي D'accord. خير. Donc il faut non like t'es côté il faut est-ce qu'il faut essayer d'acheter ou là il faut essayer de concevoir des De Et- consommer, les personnes qui veulent faire des projets aussi, donc Mhm. il faut essayer tout. Mhm. Et moi, personnellement, j'achète les magasins, Mhm. mais je préfère 1000 fois, par exemple un costume, je préfère 1000 fois de l'acheter عند une couturière ou là عند مصممة même ما تكونش معروفة, Mhm. parce qu'il يكون sur mesure. نعطيك exemple تاع les costumes. Oui. أنا رجلي طوال, Mhm. donc كي نروح نخير un pantalon يكون قصير. كاع les magasins عندهم c'est des tailles standards. Mhm. Pour trouver حاجة اللي تجيك, donc je préfère Mhm. 1000 fois aller acheter un tailleur qui est fait Mhm. par une styliste que d'aller عند المagasin et لانه مع ستيليست يجي سوا قد كيما تحبيه exactement, انت. c'est sur أوكي. mesure. مهم. ماشي كيما Voilà la تجيبي حاجه différence. ستوندار. Exactement. تري بيان بون ماشي كاع الناس اللي يقدروا يجوزوا دائما عند دي ستيليست يعني بالك لبسه ولا زوج ماشي كاع اللبسه تاعنا اللي ماشي ماشي مهم. كاع مهم. ماشي كيما طياب فوالا نشرو من برا ناكلو. دونك سي Très bien. باغي سي باغي. تري بيان. هل كاين كونكورونس كاين منافسه اليوم حول حول يعني بين المصممين اللي كاينين في لي ريزو سوسيو؟ منافسة, je dis pas أنا منافسة, كل واحد بلاصتو, كل واحد ستيل تاعو. Après, il y a de la place pour tout le monde. Donc, منافسة, باسكو انا je la vois pas ainsi. بالك انا ما نعرفش ولا بالك ما نشوفش المحتويات هذو في شبكه مم. التواصل, لكن تبان لي انه التصاميم تتشابه مع بعضها يعني كاين سو كي كوبي على لي زوتر كاين اللي ياخذ كاين هذه كاين اللي عندهم مونك ديدي. وي فوالا دونك يحكم مونك- الحاجه تاعك يزيدها حاجه ولا ينقص لها حاجه اكزاكتومون. وي صرات بزاف. وي مهم. صرات سورتو في رمضان جينيرالمون يخرجوا دي تو الموند veut faire de nouveaux modèles. Et quand il y a des personnes qui connaissent déjà ce pro, donc يجي واحد اخرى تدي الموديل, تزيد له يا شويشه حاجه هكا. و ايمان انت مادام شحال عندك من تصميم عملتيه لحد اليوم بون ما نحسبلكش باسكو بديت 2017. دونك داكور حبست Oui. حتى j'ai réussi ce que je voulais. حتى Oui. j'ai eu ce que je voulais. Oui. J'ai fait 2 pour l'instant. Le troisième il est en cours. ثلاث تصاميم. هاد الثلاث تصاميم هذه مثلا راكي حاميتهم كمصممه يعني Oui. هناك حمايه فكريه وملكيه فكريه لهاد التصاميم. أنا la particularité تاع واش درت سي كو باغ اكزومبل الجبه درت لا برودري استعملت فيها ديسان اللي درتو فيه بزاف نقاط. هذا سي تكنيك. دونك الجبه تاعي تقعد اون جورني في لا ماشين. دونك في الكوميرس واحد اخرى تقول لك نو ما تخرجنيش باسكو فيها بزاف فيها بزاف خدمه. بزاف خدمه وي. دونك يفيتيوها. انا نو جي قلت سي جو فو فير باسكو سي بو فيها طرز اي جو تروف كو سي تري بو. اي اوسي خيرت القماش جينيرالمون عندنا سي دي تيسيو ستاندار يخدموا بالمليفه بساتان. انا خيرت القماش تاع التيشيرت. داكور. دونك سي اون بروميير في الجزائر. Je pense que oui parce que le قماش تاع التيشيرت il est خفيف. du coton Mhm. قطن
اي رقيق مهم. خفيف بزاف دونك مهم. كابابل يتقطع في لا ماشين. داكور موا جي بري لو ريسك اي سا مارشي. فوالا سا مارشي. مي بالك ما فهمتيش مليح السؤال تاعي كي قلت لك هل راكي هل حميتي التصاميم تاعك يعني من البلاجيا؟ هل هناك اون بروسيدور مثلا تروحي لي اه وي دون لو بيان سور moi je pensais le modèle en lui-même باش ما يعاودوش يكوبي. نو جوستومون اسكو D'accord. حميتي يعني عندك الحمايه القانونيه باش انك التصاميم ياخذوا ان شاء الله ماشي يجي اي On a- كان يشوفها On n'a pas ça, non. On n'a Mhm. pas ça en Algérie, non. Mhm. Non, non, on n'a pas ça. Je باش suppose تحمي que- تحمي المنتوج تاعك. Non, non, non. À part ما ينوضوا في les réseaux sociaux يضربوا ما بيناتهم. مي ما كانش داكور Non, ما كاينش. دونك نفروها بالدبزه حنا واحد يسرق لك لا لا أنا أنا normalement pour l'instant ça va الحمد لله. Donc تجيهم خدمة بزاف واعرة. دونك هذه نحكوا على الجلابات لكن هل كاين اون دوموند من عند الرجال يقول لك علاه ما ديريش قشابيات بستيل جديد خاطر شفنا دي فاست قشابيه دانييرمون شفتهم اي اسكو كاين رجال يبعثوا لك ويدومونديو علاه ما ديريش تصاميم الرجال؟ Oui, il y a des demandes. Il y a des demandes. Et oui, pourquoi pas. C'est dans mes projets, Inch'Allah. عندك de faire des تفريق films. قبل ما ننساو بعدك نروحوا Exactement. Exactement. ديجا قولي لي Vous n'avez pas de beaucoup de- difficulté. الرجال ما عندهمش oui, بزاف c'est vrai, c'est vrai. حنا صعوبات بزاف عند المرأة باسكو C'est ما vrai. تلبس الجبة لا غوب بونطالون اي شاك ابروف فام المراه ما تجي تخرج من الدار لازم لها. وي بيان سور حنا رجال فيصل بين الفراش وبرا نقدروا Vite, نديروا vite. 5 مينوت Exactement. Exactement. بين الفولون بين الفراش والفولون 5 مينوت اون بو الفار مولف ديرها فيصل ميم با Voilà. دونك وي لي فام سون بلوز اكزيجونت في اللبسه بارابور للرجال اسكو يا دي روتور كي تخدمي باغ اكزومبل قشاب كي تخدمي جلابه ولا تبيعي ان برودوي اسكو يا دي روتور بوزيتيف ولا نيجاتيف احكي لي على لي زامبرسيون تاع الناس سانسيرمون ما honnêtement la première fois je m'attendais pas du tout نحكي لك لا سيتواسيون انا اللي صرات لي. وي كنت ما درتش بزاف باسكو قلت بون سي ما بروميير فوا enfin c'est ma première fois non le produit اللي باش نديرو في لو مارشي. وي قلت ما نديرش une quantité كبيره. دونك درت une petite quantité ونشفى لها رحت خرجت ندير سبور ودرت la publication et j'ai eu واقيلا 250 premier jour برك j'ai eu 250 commandes. حتى خلاص تلفت لي قعدت نقول لهم نو جو m'attendais pas c'était 1 heure 2 heures et ما كنتش نستنى فيها. وانت ما عندكش طاقه انتاجيه تاع 250 اكزاكتومون هذه غلطه اللي درتها وي باسكو حقرت روحي اوسي اي ا فورس دو كي تكون تبدا تخدم صراحه سورتو لا بروميير فوا تقول بالك ما تعجب بالك هكا وسورتو سانسيرمون انت كي لحقوك 250 كون شحال كان عندك لي تصميم واجد كانوا عندي وقيل 60 60 سي دي تاي ستوندار ولا كاع سي لي دي تاي تاي ستاندار درت ستاندار. داكور و بعتي لي 60 بعت لي 60 بديت نجري رحت باش تخدمي باش بلوس نخدم ان بو بلوس un peu داكور plus. انت شحال الطاقه الانتاجيه تاعك تاع لاتوليي في الشهر؟ هذا باغ كونت سي ان غرو بروبليم مهم. نقول لك علاه كي ما تكونش لاتوليي تاعك كي ما تكونش انت تخيط لي جون نو سون با فيابل دونك تروح باش يشوفوا لا كوموند يدوا عليك ومن بعد باش توجد سا ديبون. Ça dépend. Donc, le délai de réalisation, Donc, tout dépend. il varie de شحال يعني سمانة سمانتين وحده عندها كلمه ولا اللي عندهم كلمه ولا نحكي عليك وبعدين نحكي على الاخرى. داكور دونك ديجا انا باش نوجد ان موديل جو برون 2 mois 2 mois 2 mois وي باش تخرجي حبه. ماشي باش نخرج حبه نو ان موديل نو نحكي باش تخرجي حبه. حبه نو مثلا انا دوك ندخل اي بي كرياسيون كرياسيون فوالا كرياسيون نكوموندي جلابه شحال نقعد نستنى؟ شوف هذيك ليغور اللي درتها في على الأول. الجلابات في الجبات باردون ما عاودش درتها دونك وليت جو برون لو ريسك ندير ان كوتا كيما في الجلابات جي في ان كوتا واجد ديجا واجد دونك تلحق لها 24 اور 24 اور تلحقها. اوكي والكوطه تاعك يخلص في سا ديبون الجبات سا ديبون لي بيريود اوسي. واش لا بيريود اللي تخدمي فيها مليح؟
رمضان الصيف العيد داكور المناسبات جينيرالمون. مي في البيريود تاع الكورونا لا سيتي بيريود تاع الكورونا elle a touché pratiquement tout le monde. même انا عندي صحاباتي يخدموا في الميم دومين يقولوا كي نقول لهم واقيل انا باسكو جديده ولا يقولوا لي نو ايمان سي تو الموند. تقول لي انا كنت نبيع باغ اكزومبل شي با انا 5 في النهار تقول لي راني نبيع 5 في السمانه ولا في 15 يوم. دونك et on a été touché vraiment par oui mais et pourtant يعني لا كونسوماسيون في وقت الكورونا زادت يعني زادت. لانه الناس ما بقاتش دير دونك تشري. دونك هذه في الديبي تاع الكونفينمون وي الناس بدات تشري ومن بعد زير اكزاكتومون زير باسكو شافوا سمسم. بلي الحاله طولت اي بور كونسومي. Et donc ايمان relativement les prix اللي تعتمديهم انتيا هل غاليين ولا رخاص مقارنه بواش كاين في المارشي؟ Ah non, non, je fais des prix abordables, Mhm. à la portée de tout le monde. Donc, حاجة qualité prix. Mhm. نخمم عليا وعلى le consommateur aussi. نقدروا نعرفوا تقريبا لك الحريه في انك تقولي لو بري Bien sûr, أنا les prix ديالي sont affichés. اونتر شحال لشحال؟ Je dépasse, enfin, في الجلابات, j'ai pas dépassé. Les جلابات, c'était à 5200 et le jubette, c'était à 4200. 4200 اي هل لي بري هادو مانيش عارفه تقولي لي سون ابوردابل يعني في مقدور لا جون الجيريان لا فام الجيريان اللي جيرالمون بالك على Oui. ايتيديون بالك تخدم On peut se permettre une juba. نو ما مانيش باسكو On تقولي peut لي se بري permettre اللي بزاف تاع الرجال نقول لك مي نقول لك كي جبه كي تلقاها مخدومه وي qualité. La broderie c'est cher aussi pour acheter un truc Mhm. la broderie. La broderie تاكل تاني في خدمتها Mhm. وقتها. Donc كاين خدمه في moi je trouve que c'est abordable. سي ابوردابل وهل هامش الربح بالنسبه لا كوليكسيون تاعك ولا المؤسسه اللي خلقتيها هامش اللي يساعدك باش انك تكبري دو بلوز اون بلوز؟ فرانشمون انا كي بديت ما حوستش نربح بزاف. حبيت ندير بلاستي. تشوف الناس واش تحب واش ما تحبش. لازم نديروا دي ستاتيستيك بور فوار. لي ستاتيستيك ابخي 3 ans هل امام بربر راهي في الخساره ولا يفربح ولا راهي قاعده في لو ميم نيفو؟ انا درت دي بوز كوم جو في بلان دو Oui. شوز دونك لي بوست تصرفي دراهم هذه هي صرف بسلامتي. هذه هي اللي ما يخلي اللي ما يخدمش واللي ما يكونش عنده انتاج سي نورمال. اكزاكتومون دونك 2017 انا كاين خسرت بزاف دونك درت وما عجبونيش. سي نورمال سي نورمال. حبست بعد عاود كونفينمون اللي عاودت وليت فريمون اي كوم ما كانتش كاينه خدمه دونك جو مو سي بازي كو سور سا اي. وهل الخساره في مشاريع جديده هكذا ايمان بربر تاثر على لو مورال تاثر على المشروع بحد ذاته ولا الواحد يخمم باش انه يلاش كومبليتمون؟ شوف لي ديفيكولتي ما هضرناش بزاف على الصعوبات اللي وي. نقابلوهم. وي il faut pas lâcher moi je dis كاين صعوبات بزاف. اعطيني شوف، نعطيك example. اعطيني كي مثال عن نعطيك ان اكزومبل. انت تقول سي فاسيل دو كومونسي باسكو كي تكون عندك الاراده تبدا تقول فوالا هذا البروجي حنحط فيه طون كل تقسم كاع البودجي تاعك على واش راح دير باش تكون لا برودكسيون. دونك باش تبداه انت تقول سي فاسيل باسكو عندك دراهم عندك وين تخدم عندك وين هكا عندك وين تشري القماش تاعك. ابري سي ديفيسيل كي تبدا تشوف باللي لا ديسپونيبيليتي باغ اكزومبل تخير قماش من بعد ما تلقاهش في المارشي. وي سي فري اكزاكتومون كي وتكون عندك لا كوموند لازم يكون عندك بزاف دراهم باش تشري بزاف سلعه باش تقدري تخدمي الاز. اكزاكتومون مي il faut toujours essayer. هذه تاع ليدي تاع نبداو بروجي باش بزاف دراهم نو سي با بيان. دونك انت تامني انه الواحد يقدر يبدا صغير ويولي كبير اكزاكتومون با فورسيمون لازم يكونوا بزاف دراهم. il faut aller doucement. انا قلت لك j'ai échoué plusieurs fois من 2000 la fin 2017 18 باسكو كنت نخدم وندير مع عمتي دايوغ هي اللي كنت نقول لها ما كنتش نعرف. تعلمت بلي كنت نروح نشري في عند ماغازان ماشي عند لي غروسيست. بعد تعلمت لا ديفيرونس انتر الغروسيست و الديتاي. دونك هادو كاع دير غلطات اي سي با غراف. ايمان الباركور تاعك il peut inspirer beaucoup de jeunes filles اللي حابين يدخلوا
غمار تصميم الازياء ولا التجربه هذه، لكن التجربه تقدر تكون معمره بالصعوبات. يعني الفكره اللي راكي تحاولي توصليها انه الواحد ماشي في اول مشكل يلاس طومبي ولا يقول خلاص. انا نشوفوا باغ اكزومبل مام اليوم يعني تناقض يعني في هذا المجال ولا في هذه الزاويه تاع انه كاين بنات اللي يديروا التصميم وعندهم صفحات اللي يبيعوا. مثلا كاين ليكزومبل تاع اميره ريا اللي عملت تصمم نوع معين تاع ازياء ونجحت بطريقتها. جيماجين كو كاين بزاف بنات اللي حابين يديروا نفس الشيء، حتى وين دا كنت انت ايمان في مجال اخر ومن عالم واحد اخر. لكن الفكره هنا والتجارب راهم هنايا، والنجاح قادر يكون يعني وشنو هو لوبجيكتيف ولا الطموح الاكبر ولا النقطه اللي حابه توصل لها ايمان؟ avoir des magasins partout. Avoir des magasins partout, oui, pourquoi pas. Pourquoi pas. Et aussi نلحقوا الخدمه تاعنا الانترناسيونال pourquoi pas. Donc كيما حنا نجيبوا الجبه المروكيه الجلابه pourquoi pas هما يولوا يشروا علينا ونديروا اسم. يا خاطرش هكذا راهم يسرقوا علينا، ماشي يدوا علينا. اكزاكتومون راهم يسرقوا علينا بالعقل شويه صح. المراكع على بالي بزاف كاين بزاف مغاربه اللي يشوفوا فينا لي كونفلي تاع لي كافتون تاع لي اكزاكتومون تبع هكذا بوبري مي بزاف. ابري كاين ازياء جزائريه 100%. كاين واحد اللباس عاصمي والله غير نسيت واسمه، لباس عاصمي عنده تسميه اذا تقدري تذكريني. مي اللي صرات عليه مناوشه ما صارش مناوشه. وشنو اللي صارت مناوشه؟ سي القفطان الكافتون. كاين لباس اخر جزائري 100% اليوم راهو في تونس ولا ما على باليش، وراهو يسوق على اساس انه لباس تونسي. نسيت اسمه قريتها غير كيما ما على باليش فين قريتها. ماشي غير اللباس وي ماشي غير اللباس، الغناء. حنا دوك حنا ولينا قنطره هنا في الجزائر اللي يجي يرفد ويروح. جي با نو سي با بور سا جو اونيتمون نو جو بصح ميم حنا نتشابهوا شويه معاهم في اللبسه في اللبس. وي مي رانا كاع خاوني داكور مي فينا الروجي وفينا لو بران وفينا دونك ماشي واحد روجي يقول انا بران بالسيف. نو هذه لبسه تاعنا، لبسه تاع الجزائريين. وي سي لي ميديا وي سي لي بيرسون اللي ما باغ اكزومبل فنان يشوف باللي تكون حاضر في ان بلاطو تيلي قول باللي فوالا هاد اللبس تاعنا هما يخلوهم. قلت لك في كاع المجالات في الغد ميم الغناء دوكا ولاو يقولوا باللي كاين حتى سعد المجرد واقي الغناء اغنيه تاع كمال مسعودي ربي كمال مسعودي يرحمه. قالوا باللي والله دوكا ياسين وعابد ربي يطول في عمره يكتب وكمال مسعودي يرحمه يغني، ومن بعد يجي واحد اجنبي يقول لك هذه اغنيه مغربيه. اي سي ديزولون. يعني من باب الاخلاق ولا حتى من باب احترام ملكيه الغير على الاقل واحد يحترم. حتى احنا انا لحد الان مانيش شايف بانه كاين جزائريين اللي ينسبوا لروحتهم امور يعني حوايج من التراث المغربي ولا التراث التونسي. on a tellement de richesse. Voilà. On n'a pas besoin de copier ou de prendre. وداني غلط صحوا لي هذا كاين شي حاجه انه الجزائريين راحوا نسبوها لروحهم حتى في الموسيقى، حتى في الموسيقى الشعبيه ولا حتى ربما في الاشعار ولا الالحان اللي تستعمل في الموسيقى الشعبيه. نذكروا حتى داخل الموسيقى صاحب اللي كتب هذيك الموسيقى. اكزاكتومون باغ ريسبي لي بيرسون اللي تعبوا وخدموا. الله اعلم في الشعب يقولوا الانصراف، يعني حتى في الانصراف نجبدوا الناس اللي عندهم اللي غناوا واللي كتبوا هذاك القصيده هذاك، وما عندنا حتى مشكل. يعني حتى اليوم الاغنيه الشعبيه ولا الشعبيه سي بوكو انسبيري من الموروث المغربي اللي هو موروث اللي ريش وسيا. ويعني ما عندناش مشكل. يعني ماذا بيا انه الجيران يتعاملوا مع توجع شويه كي تشوف باللي يديروا البوز بخدمتنا اي بيرسون نو ديفون سا اي هما ما يستعرفوش. وي يعني ما كاين نسمعوا هذه الامور حتى دقلت نور يعني ماهيش في مجال حتى في التصاميم. دونك هذا في موضوع الاولاني. ايمان ما باليش اذا عندنا اشهار فيصل. ما عندناش اشهار، نحاول الاشهار مليح. سيتي بون نوفال قاعده راهي طويله. سيتي بون نوفال. دونك ايمان سي انت عملتي قلت كنتي دوفين ميس الجيري 2014 et j'ai gagné un concours international aussi qui est Miss District international سنه
2015 2015 كوت ديفوار في كوت ديفوار عام من بعد اللي كان فيه 33 pays مهم. européens africains. وعلاش يا ان بوزوان باش انه فتاه تشارك في مسابقه تاع ميس الجيري ولا تاع ميس؟ شوف قبل ما ندخل في المجال انا كنت صغيره دونك جو فيزي سا دوبي كو جيتي جافي 5 ans في لا كريش نقول لهم هيا نقول مهم. ديري لو ديفيلي في لاكاج اكزاكتومون نقول لهم هيا نديروا كسوا المسرح ولا العرض الازياء نقول لهم وي بوركوا با هيا نديروا كنت ندير دونك ملي كان في عمري 5 سنين دونك هذا قبل ما نعرفوا لي ديتاي مهم. وحنا اون في كي تكون صغيره اوتوماتيكمون تشوف عالم الاضواء وتقول لك وي سي بو سي مهم. مانيفيك مي كي نكبروا اون femme pourquoi elle veut devenir Miss c'est pour représenter la femme تري بيان حاجه الاولى elle représente son pays aussi après c'est un concours régional elle représente la région تاعها تقاليدها اول مسابقه اللي ثقافتها. شاركتي فيها هي مسابقه 2014 2014 درت كي كنت نروح هكا dans des endroits par exemple la piscine ولا كنت je m'incrustais داكور donc نروح quand il y a un petit truc كنت نشارك كنت في الكشافه الاسلاميه كي كنت صغيره جافي 5 6 ans aussi قبل ما ندخل البريمير كنت درتي نشارك الكشافه درت الكشافه مهم. الاسلاميه دونك لا كريش تاعنا كانت تابعه اوسي دونك كنت ندير هاد لي مهم. نشاطات اي لا ثقافيه ديسيزيون تاع نهار كي سمعتي بلي كاين ان كونكور تاع ميس الجيري احكي لي على لا ديسيزيون اللي خديتيها باش انك تروحي ديري لو كونكور اسكو شاورتي تي زامي اسكو شاورتي العائله اسكو شاورتي الناس اللي تحبيهم اللي تعرفيهم وي مهم. سي نورمال باسكو حاجه جديده مهم. دونك اوتوماتيكمون مهم. دور لونتوراج تاعك وتسقسيه مهم. انا la première fois j'ai été contactée j'ai lu qu'il y avait un concours en 2013 مهم. ما كنت نخدم ما كنتش في مجال الفن بزاف مهم. شويه donc j'avais mon travail aussi j'étais commerciale en même temps donc ما عطاونيش congé donc je n'ai pas eu la ما chance درتيش تاع 2013 تاع 2013 donc مهم. quand il y a eu démissionné من بعد على جال لو كونكور ماشي على جال الكونكور Ah, non parce que je voulais me des- consacrer سبب- المجال العالم تاع واحد آخر، الفن oui. exactement Oui. que ça Oui. je voulais pas être Mhm. une simple salariée Mhm. donc je voulais me consacrer à ça donc 2014 j'ai participé مهم. j'ai eu la chance d'avoir le première dauphine مهم. et en 2015 j'ai participé à un concours international où j'ai représenté l'Algérie. هل توقعتي انك تلحقي المرتبه الثانيه في 2014 Pas du tout. Après, كنت صغيرة شوية j'avais quoi 20 ans 21 ans et تكون شوية نية ما تعرفش بزاف donc خايف on fait très attention à notre comportement Mhm. donc on se donne à fond. مهم. وشنو هما لي زاتو اللي انت كيشافي على روحك بلي كنتي تركزي عليهم؟ هل الثقافه العامه؟ هل امور اخرى؟ هل كلش Mhm. أنا كنت نخبش comme on Mhm. dit donc مهم. là où je vois qu'il y a des informations où là il y a quelque chose à prendre je le prends et j'apprends Mhm. et voilà c'est comme ça que وهل مسابقه تاع ميساجيري تقدر تفتح الابواب للمراه الجزائريه اللي تشارك في ان كونكور باري اسكو تفتح لها ابواب في مجال الاعلام؟ هل احكي لي شويه ولا تغلق عليها البيبان؟ تغلق البيبان on va pas dire تغلق البيبان après ça dépend le parcours كيفاش راح يكون le Mhm. parcours تاع لاميس مهم. donc est-ce que حيكون حيتبعوها مليح donc Mhm. dans le sens où ils vont bien gérer sa carrière parce qu'il y a une équipe derrière ça après ça dépend مهم. كل وحده كيفاش كيما انا j'ai géré ma carrière toute seule مهم. j'ai pas eu de suivi même quand j'ai participé le concours international c'est vrai qu'il y a eu le comité avait une part de responsabilité ou une bâtonnée Oui. mais le reste non il y a pas eu de suivi dans le Mhm. sens où كي رحت شاركت ما كانش معايا un staff ما كانوش معايا مصممين كبار اللي يعاونوني اللي كي تروح تشوف une miss d'un autre pays عندها كلش toute une équipe معاها un staff لبستها انا كنت كلش انا وحدي مهم.
Et donc après c'était un choix. سان شوا كل واحد وين يحب يكمل. شفنا مثلا في exactement, 2013 ريم عماري اللي كانت ميساجيري سنه 2013 اللي اليوم راهي Elle aussi, مقدمه اخبار. exactement. Elle aussi, elle a géré sa carrière وحدها. اسكو هل من الصعب انه الواحد يجير سا كارير في الجزائر؟ C'est clair. هي من السهل ماشي من الصعب. هل من السهل انه الواحد يجي؟ اسكو هي صعيبه. Non, non, صعيبة. اوكي. صعيبة. ما تحكموش فيها. ما على بالناش وين قادره تروح. Exactement, surtout في هذا le domaine. Parce qu'on va se dire que, par exemple, oui, je veux être actrice, mais voilà, on peut pas faire que ça. Donc, automatiquement, راح نسيو. وسا ديبون وين تحكم لك. سا ديبون الواحد وين تحكم له. exactement. دونك ايمان بربر انت ربما اكيد انه المشاركه تاعك في مسابقات هذه فتحت لك الباب باش انك ديري تدخلي في عالم تصميم الازياء. واليوم اي بي كرياسيون راهي متواجده في شبكات التواصل الاجتماعي. اكتبوا فقط اي بي كرياسيون ولا دخلوا الانستغرام تاع ايمان بربر باش تشوفوا التصاميم تاعهم. انتم اللي كنتوا تسمعوا فينا دوك الان في الطريق ولا تسمعونا في الدار ولا في المكتب. دونك تقدروا تدخلوا ديروا جيم على لاباج تاعنا. فوالا. وسناو جديد. جديد وشنو هو جوستومون؟ Enfin, قبل رمضان, je suis en préparation تاع les costumes pour femmes. D'accord, costume pour femmes. بالكرافطه وكلش. C'est des ensembles, on va dire. Oui, blazer, pantalon classique pour femmes. Voilà. Et ce qu'on ne trouve pas vraiment sur le marché. Voilà. إيمان بربر أنا نتمنى لك التوفيق في العمل اللي راكي فيه وفي ستارت اب اللي بديتيها اللي اسمها اي بي كرياسيون. ابواب مفتوحه في جو راديو ان شاء الله باش تقدمي اي حاجه جديده. حبيت نسقسيك برك اون دانيير كيسيون. انت بوغ اكسبوزي الخدمه تاعك هل تتعاملي مباشره مع عارضة أزياء ولا أنت اللي تعرضي ولا؟ أنا شوفي لو موديل. أنا الكل في الكل. أنا ندير كلش. Très bien, très bien. Donc c'était juste une dernière question هكذا. Il n'y a pas mieux de présenter son produit. C'est tout le produit qui تكوني أنت خدمته. Donc يعطيك الصحة إيمان بربر على حضورك في جو راديو. Merci beaucoup. مع السلامة. مع السلامة. الساعة راهي 1:37 دقيقة. فوالا راح نسمعوا منى تاع مزيان ميش لأنه شاركتي في الكليب. فيصل هو اللي اقترح الأغنية. يعطيك الصحة. ميرسي بوكو. مع السلامة. شكرا.